البحرين صوت البحرين صوت البحرين. نتسلق ستائر الظلمة، نقطف نجمة، نعبر المسافات إلى العيون الساهرة. أنا وأنت والنجوم الساهرة، نقلع باب الجنون لانتظار ما يكون، ما يكون ولو جن الجنون، ما يكون. ثنايا القوم من أسقام ممزوجة بحدائق الأحلام، وعلى سرير الليل كم من عابد دام الفؤاد مقطع الأنغام. عاف الكرى جفنيه في غسق الدجى، والليل يرسم لوحة الأوهام. في الورى عبراتي لأعيش في دنيا الحقيقة لحظة أزلية في عالم الشهوات. عيناك لحني بل ووحي مشاعري وتعبدي وتهجدي وصلاتي، والشعر شلالي يلفح وجنتي فيعيدني لمعالم النزوات.
كم تعود الذكرى وقد هاجني الشوق لماض معذب موؤود، حلقت في الفضاء أعراس شعري تسكب اللحن من فؤادي الودود، لليال قد عشتها أتغنى بغرامي وحبي المنشود. فإذا باقة الطيور على الأيك تصلي في خشعة وسجود، وعلى وجهها علائم حزن، وعلى صدرها قلائد غيد. يا أخ الفكر، لست أرضاك إلا مشعلا يعتلي سماء الوجود. أنت نبع الخيال، أنت شقائي، أنت همي وثورتي ووجودي. لست تبغي لي الحياة وإني لا أبالي بقولك المعهود. فاتركني فاتركني أهيم في عالم الحب وأرعى حبيبي من جديد، هو نفسي ومنيتي وحياتي وتراثي وعالمي وشعوري. ذكريني بالصبا الفاني وأحلام الطفولة، ذكريني بالهوى يلهو بأوتار عليلة، بجمال الحب يا ليلي وقيثار الخميلة، بخرير الماء يا لحني وأنغام الجميلة، بشقائي وعنائي في ليالي الطويلة. ذكريني ذكريني بطريق شائك سرناه رغم العادلين، لا نهاب الشوك أو نخشى عيون الحاسدين، بل تلاقينا وفي آهاتنا سر دفين،
وتعانقنا، فغنى الليل من قلب حزين انعما بالحب، إن الحب ذكرى العاشقين. ذكريني في جنان الحب ما بين الورود، وسكون الليل يهدينا ترانيم الوجود، وعبير الروض الغناء واللحن الفريد، وغناء البلبل الصداح يجدو بالنشيد. إنما الجنة للعشاق من عهد بعيد، ذكريني. ذكريني إنها ذكرى لأيام بعيدة، للهوى الموعود يا دهري بدنياك الجديدة. ذكريني لست أهوى غير ذكراك السعيدة. ذكريني إنك يا هذه الدنيا العنيدة طائر قص جناحيه بويلات عديدة. ذكريني. وحتى نلتقي أنا وصديقي والليل، نتمنى لكم أحلاما سعيدة وتصبحون على خير. وأنت والليل، من إعداد فدوى الخطيب.